أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما
من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا. من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله. هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله